سلام، مرحبا بكم، ان شاء الله كامل راكم بخير وصحة جيدة. اليوم جيتكم بواحد الفيديو شابه نتاع la recette تاع المبسس. في بعض المناطق يقولوا له المبسس هنايا في الغرب، مناطق واحدة اخرى يقولوا له المثقبه. هنايا نحتاجو السميد moyen. انا السميد اللي راه عندي moyen، بصح شوية مايل للدق، بصح هي normalement يجي بال moyen، يجي يذوب في الفم. هنايا نحتاجو 3 mesures نتاع هذا السميد ال moyen. نديرو انايا خسارة الكاس، نتوما تحبوا ديروا بالكاس، بالفنجان الا كانت عندكم عائلة شوية صغيره، ولا حبيتو ديروا بال bol الا حبيتو ديروا quantité كبيرة على هذه. وندير مغرف صغيرة نتاع la levure chimique، نص مغرف صغيرة نتاع الملح، ومغرف كبيرة نتاع السكر. voilà، هنايا نخلطو كامل المكونات هذه الناشفه، ومن بعد نزيد هنا ذوبت الدهان اللي هي الزبده. شوفوا كيفاش جاني، كاس الا ربع، ونزيد نفيضه، ما نفيضهش، نزيد غير نعمره باش نتحصل على la même quantité تاع السميد بالزيت. ونبسس كلشي، نستعمل يديا بزوج ونبسس هذاك السميد، ندخل هذيك الزبدة والزيت غاية في الحبيبات تاع السميد باش يجي حاكم روحه، ما يجيش يتفتت، ويجيني surtout بنين ورطب. هنايا c'est bon، نعاود نمشي نلم الماء من الروبيني. هذاك الماء عمرته غير من الروبيني، انا عمرت la même quantité، كاس معمر، وراني ننفخ. هنايا كل وحده والسميد تاعها، بصح انا الطريقة تاعي شوفوا، ندير غير بالاصابع هكا وندخل فيه الماء ونقعد نشوف كيما المقروط، نقعد نشوفه بدا يلتم. بصح انا الطريقة تاعي c'est que نفخه مليح، كما راكم تشوفوا راني نفخته غاية. هنا لو كان نجي نخدمه ما يرتبليش، كي نرفد الحبة تتكسر لي في يدي. بصح انايا نفخه هكا مليح ونخليه يريح 10 minutes. تشوفوا الماء اللي بقى لي شحال، نخليه يريح 10 minutes عاد نولي نخدمه كاع. قيل لك كثرت un quart d'heure، voilà ربع ساعة. هنايا دروك عادة يحكم روحه، نديره غير بيديا هكا، ندير كره ون essayer هكا غير بيديا نورقه كما قال. ايا ونستعملت هذاك l'emporte-pièce مدور. تحبوا losange ديروا losange، ولا كما حبيتو، ولا تحبوا ديروا un boudin وتقصوه على الطريقة القديمة. انا درت هكا مدور يجي شباب، voilà باش يجيني ساهل في الخدمة وفي الطياب. وهنايا نرفدهم. انا toujours نستعين بهاد ال sachet تاع الديول، راكم بديتو توالفوني، نستعمله في بزاف تاع les astuces. ونبدي ندير ونسدف هذيك. انا عندي المقله double face، واللي تحب دير في الطاجين دير في الطاجين وطيبة من الوجهين. و l'épaisseur تاعه un demi centimètre، نص سنتيمتر، ما رقيق بزاف ما خشين بزاف. نطيبه، نحطه يطيب في الوجه الاول، من بعد كي يحمر لي نديره في الوجه الثاني. وهنايا نستعنت بهذيك المقله المشرطه باش يجيوني هكا خطوط، ولا حبيت نعاود نقلبها، par exemple الخطوط راهم horizontal، نعاود نديرهم vertical يجيوني des losanges. دوك تشوفوا معايا كيفاش يجي le dessin في الحبة تاع المبسس تاعي ولا الحبة تاع المثقبه. voilà، en parallèle راني ندير واحد البراد تاع لاتاي. voilà، هذا المبسس يجي غير مع لاتاي يجي شباب، يجي مع القهوة بالحليب، بصح مع لاتاي يجي mieux. voilà، هنا نشوفوا كيفاش راني نطيبه. هنايا خطوط راها en horizontal، نعاود نردهم vertical باش يجيوني des losanges ولا des carrés. وهنايا راني نقلب. voilà، كيما راكم تشوفوا هذاك هو ال dessin اللي حبيت نتحصل عليه، يمد شكل شباب. وراني نطيب فيه، كي يحمر لي الوجه الاول complètement عاد نقلب الوجه الثاني ونتحصلوا على مبسس يذوب في الفم. هاد الوصفة شابه تاع المبسس، ما فيها ni حليب ni والو. وما تنساوش البنات، الا وصلتوا لهنا ديروا لي j'aime la vidéo، un commentaire شباب، الا حبيتو بارطاجيوها. ما تنساوش، راكو حاقريني في les j'aime، j'aime s'il vous plaît. هنايا c'est bon، راني بداو يطيبوا لي، دوك نحيهم كامل وتشوفوهم معايا في الشكل النهائي في الطبسيط، في طبق التقديم. راهم طريين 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 ويذوبوا في الفم. هكا بالخف توجدوهم، ما ديروا حاجة زعما في ال four ولا ديروهم يخمروا، ولا surtout الا كانوا جايينكم ضياف غفلة ولا وليداتكم جايين من المدرسة مع الدخول المدرسي. ان شاء الله يكون دخول مدرسي موفق. وهذا هو المبسس اللي تحصلت عليه مع برادتاي، واش نقولكم يذوب في الفم. ما تنساوش تجربوا الوصفة، ولا عجبتكم الوصفة. مع السلامة.